سعيد بلقائكم مرة أخرى أصدقائي. نتابع مع بعض 5 فقرات جديدة ومفيدة. Nice to meet you, my friends, again. We follow up with some 5 new and useful paragraphs. 618 تلوين أوراق العمل. 616 تلوين الخلايا المتوافقة. 613 تنفيذ الماكرو بالقائمة. 610 تلوين الأرقام. 604 الخلايا المحددة ملونة. 618 Coloring Worksheets. 616 Compatible Cell Staining. 613 Executing the macro in the list. 610 Coloring by numbers. 604 The selected cell is colored. طبعا بألوان متسلسلة ومتدرجة. نلاحظ أن السطر البرمجي هو الذي يلون، وهنا السطر البرمجي يعطيه اللون الأبيض. إذا تم التنفيذ نلاحظ الألوان متدرجة. إذا تم تنفيذ هذا السطر نلاحظ أن الكل أخذ اللون الأبيض. أما إذا تم تنفيذ السطر البرمجي الأساسي بالألوان نلاحظ أنهم أخذوا الألوان المتدرجة. ماذا يتم التنفيذ هنا؟ يوجد لدينا متغير نعطيه رقم 1000 عدادة، ونقول في هذه الحلقة كل الأوراق الموجودة ضمن ملف الإكسل، ونأخذ ونقول أن هذه الأوراق لأننا ضم رمزها بالمتغير تاب كولور تأخذ ما هو موجود كلون. إن هذا اللون هو 100,000، وفي السطر الثاني يزيد له 100 فإذا تصبح 100. وبهذه الحالة الحلقة إلا تدور إلى أن ننتهي من جميع الأوراق الموجودة ضمن ملف الإكسل. 8 أوراق. في النهاية تنتهي البرمجة. لكي نجرب مبدئيا سوف ننفذ لتعطي اللون الأبيض. الآن سوف ننفذ التنفيذ لنرى أن المتغير الآن سوف يأخذ قيمة 100,000، والتلوين الأول للورقة الأولى لأنها أخذت 100,000. أما هنا الآن سوف نلاحظ أن المتغير أصبح له رقم 200، وبذلك الورقة الثانية سوف تأخذ اللون الذي يتوافق مع رقم 200. وبهذه الطريقة جميع الأوراق لاحظ هنا الموجودة ضمن ملف الإكسل تتلون بألوان تدريجية لأننا نعطيها زيادة أرقام متناسبة. ننتهي من هذه البرمجة. أما البرمجة الثانية وهي عبارة عن حلقة أيضا تقول كل الأوراق الموجودة في ملف الإكسل يجب أن تأخذ اللون، نعطيه اللون بهذا الرمز. هذا الرمز RGB. إذا 242 فإذا هو اللون الأبيض. وبذلك نلاحظ عند التنفيذ أن الأوراق تأخذ اللون الأبيض بالتدريج. انتهت البرمجة. أرجو أن تكون مفيدة لكم وتناسبكم لكي يكون المستخدم له ميزة في هذا الملف. لدينا جدول يحتوي على أسماء، وجدول آخر نحن سوف نسجل فيه اسم. عندما يتم تسجيل اسم موجود في الجدول الأول الخلفية تتلون بلون أحمر. أما عندما يتم تسجيل حرف أو اسم غير موجود في الجدول الأول فإذا الكل
الخلية لا تتلون. نلاحظ أن الخلية تتلون عندما يكون الاسم موجود في الخلية في الجدول الأول. الدالة ليست موجودة هنا مباشرة، لكن موجودة في التنسيق الشرطي. نلاحظ أن التنسيق الشرطي يحتوي على الصيغة، وهذه الصيغة تقول كون أي العدد. فإن إذا توافق العدد وأصبح واحد تتلون الخلية، وتبحث هنا ماتش داخلها تقول أن C2 ل C3 من C2 إلى C3 حسب البرمجة الموجودة، إذا كانت تتوافق مع من A2 ل A6 فإذا الآن نحصل على ما نحن نطلبه. وسوف ندمج الماكرو بأن نختارها ضمن قائمة منسدلة. نحن تم تصميم ماكرو A وماكرو B. عندما نختار ال B تتنفذ ما هو موجود في ال B. نلاحظ أن ال A يقول أنني سوف أحدد ال C وسوف أذهب وأعطي له خلفية بلون أحمر. أما ال B تقول أنني سوف أحدد ال C2 وسوف أزيل له الخلفية. وبذلك عندما نختار ال A نلاحظ أن التلوين تفعل، وعندما نختار B نلاحظ أن التلوين لم يتفعل. وإذا كان التحديد في غير مجال وفي غير مكان عندما نختار نلاحظ أن التحديد يبقى بالC2. كيف تم تصميم هذه البرمجة؟ البرمجة تم تصميمها في بادئ الأمر عندما يتم التغيير، أي عملية تغيير تحصل في الورقة شيت 1. هو الأرقام الغير متوافقة مع رقم معين. لنفترض له لدينا هذا الجدول الذي يحتوي بدل من الأرقام نصوص. هذا النص عندما نسجل نص معين تتلون الخلايا الغير متوافقة مع هذا النص ويتم عد الخلايا الغير متوافقة. فإذا نلاحظ أننا هنا يوجد لدينا برمجة لدالة count if s، وهنا يوجد برمجة لتنسيق الشرط. الآن سوف نجرب ونلاحظ أن التنسيق الشرطي إذا تم تحديد هذا المجال وطلب التنسيق الشرطي يتضح لنا أنه يوجد علاقة تقول إذا أي 2 لا تساوي ما تحتويه C3 فإذا يجب أن تتلون الخلفية بلون أحمر. أن الخلية التي نحددها في الإكسل تأخذ خلفية بلون معين. لنعطي مثال أننا في F2 أخذت هذا اللون، عندما نضغط خلية أخرى أيضا تأخذ هذا اللون. فإذا إنها برمجة مميزة. إذا أردنا التعرف على التفاصيل الموجودة فيها فإذا التفاصيل الموجودة في هذه البرمجة أننا عالجنا التنسيق الشرطي. نلاحظ أن البرمجة الموجودة هنا تقول أن عنوان الخلية إذا توافق مع MBR أعطي الخلفية اللون البني. ما هو عنوان الخلية؟ أدريس السطر A1 والعمود A1 إذا ساوت MBR. ما هي MBR؟ لنذهب ونتأكد من أن MBR هي عبارة عن مجال تم برمجته باسم MBR. إذا دخلنا لهذا المجال نلاحظ
أنه عبارة عن الخلية المحددة، أي أنها العمود السادس بالسطر الرابع. أما عندما نغير التحديد نلاحظ أن البرمجة تغيرت هنا أيضا، وقالت إنني السطر الخامس بالعمود السادس. فإذا أشكر متابعتكم أصدقائي، أرجو أن تتابعوا الفيديو الأساسي للدروس لأنني أضطر إلى اقتطاع جزء منه. نلتقي في الأسبوع القادم إن شاء الله. I thank you for watching, my friends. Please follow the main video of the lessons because I had to cut out part of it. We will meet next week, God willing.